اسمعي يا ام عفاف، بنتك قليلة ادب، علمي بنتك الادب، علمي تسمع كلامي والا الوجه من الوجه ابيض. شقد باني. حاضر يا سيما. بقى عملتي بقى يا عفاف؟ مو فعلتي يما؟ والله ما سويته بشي، ما غير الحقة تشتيني اطيعها بكل حاجة يما، مو عايزة افعل. نعم يا حقة. اسمعي، انا كلامي واضح، انا اقول لك علمي بنتك الادب. قال نعم يا حقة نسيمة، لا مو كذب. خلاص ولا يهمك يا حقة نسيمة، مالك الا ما يرضيك، انا ادخل داخل وافهمه واعلمه كل شيء. لا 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 انا عشتش اللي داخل، انا ما يعجبنيش الغرباء يدخلوا بيتي اجلسوا صدح مدح من مكان لمكان. شاي تعلمي بنتك الادب، علمي هان اقبالي. بس يا حقة انا امي ما هيش غريبة. انت امك غريبات. خلاص يا حقة لا تزعلي ولا شيء، ولا يهمك الا علمي وفهمي كل شيء قدامك. لا تزعلي شان يبدا قلبك شان صار.